هلا شو اخباركم؟ هلا شو اخباركم؟ اليوم في تحدي لا تختار ايسكريم سلايم الخاطئ. اليوم ابدا، لا تنسوا اللايك شير سبسكرايب ضغط جرس التنبيه عشان يوصلكم كل شيء جديد في انستغرامنا. يلا نبدا الجولة الأولى. يلا ندور حجر ورقة مقص. حجر ورقة مقص. يس انا ابدا. يلا بختار اختار ها. اوكي يلا بسوي شيء حلو. ما شو يطلع لي. شوف جلو. يس لا وردي. لا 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 الريال شاب. لا يس اول جولة لون وردي. يلا اكفي اللون حبة. يس اوكي يلا الحين دور الشفع. يلا اختار احد. بختار هالعلبة. يوي واو جنان. يوي الوان كلير. واو اوه في بعد هدية. سبونج بوب داخل. سبونج بوب في الصمد. واو يا واو جلو مع هدية. يطلع هدية سبونج بوب. الجولة الثانية. يلا اختار اي واحد. اختار بس اخترتها. بس اختار. واو يلا يطلع لك جليتر نجوم وجلو شفافي. افجره. لا لا والله لا لا. واو واو طلع وايد حلو. يلا الحين دورش. اختار. اوكي اوه مرتين جلوس. واو فجرة؟ لا جي عليش؟ لا اوه يوي كلير كلير. اوكي راح ندورش. يلا بختار ها. اخترتها. وصلت نفس الحلقة. جلو هسكر شوكولاتة بالي. جلو بني. اختار. اوكي شوفي واو يا جنان حلو. يا شوف كيف حلو. جليتر اخضر شكل 8. يوه احلى جليتر ماجيكال. صار ميرمد. صح يطلع سلايم ايسكريم شوكولاتة. الجولة الثالثة. الحين دوري بختار ها. توتين شيء ماتش. اوه لا طلع جلو اصفر. اختار ايسكريم شوكولاتة. لا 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 اوكي تفجر. هذا بايس كريم يصير لونه مو حلو. اوكي يلا كذا يطلع ساتسفاي. لكن لونه ما اعتقد يطلع. اوكي لون بني. زين يلا الحين دورك. دار هو شفافي مرمر بني. هذا. اوكي يلا بعد واو يطلع حلو.
فكرت يطلع حلو. ما طلع لي ولا لون بني ولا لون وردي. بيطلع صح حلو. الجولة الرابعة الحين داري هكذا كاكادين دا. اوكي شوفها. لا مو حلوة. بيناسب اكثر. لا ما يناسبني، ما يناسب لانه هو خط ما احب خط. هاي جليتر على شكل شعيرة. اوكي بس اوكي زين. الحين دورش اختار حالة. اوكي خرب سلامش او نخليه احلى. شوف يس الحمد لله اخترتها. الحمد لله الحمد لله. خير سلام يطلع احلى، سلام يطلع احلى. واو يس سلايم ميرميد. يس واو اسوي سلايم. لا فاين. الحين اخر جولة. يلا اللي بيفوز حجر ورقة مقاس هو ياخذ. اوكي حجر ورقة مقاس. يس الحين دوري. يس واو جلو ابيض. يا بني. لا ايسكريم طلع. انا ما نشكل بيطلع احلى. اوكي ما اصلا ما يطلع على لون. الحين وقت الخلط. يلا خلينا نخلطهم. استكن شوكولاتة. انا خلاص ما في الا لون. واو ميرميد. استوى سلايم. واو ميرميد. استوى ايسكريم شوكولاتة. كان ايسكريم شوكولاتة. صح. بلو الايس كريم طلع لنا الوان حلوه. الحين مسوي اكتيفيتر يصير. اوكي انا شويه اشياء. يلا استوك. صح شوكولاته. اوكي انا خلطه بيدي. بس زياده. كنا شوكولاته. اوه يعور شو يا جنن. لا ما بيستوي كل البيضة. يلا بحطه بايدي شوية برسي. قبست. عشان نخليه بعد كم يوم يصير شفاف. والله صار شوكولاتة. صار كأنه شوكولاتة. واو رهيب صراحة. واو رهيب. حتى ما صار طلع وايد حلو. أنا عجبني ماشي لأنه في الجليتر شفاف. حنسوي سلايم ريفيل. 3 2 1 ترى هالسلايمي. هالسلايمي. واو طلع لونه بني. أنا طلع مالي شفافي ويا جليتر. لونه بني فاتح وبسميه سلايم شوكولاتة الايس كريم. أنا بسميه سلايم الميرميد. واو يجنن صراحة. ميرميد ستريتشي. طلعت كبيرة. حس مالي. واو كرانشي. أحلى. أنت ماشي ستريتشي. ماشي أحلى كرانشي صراحة. أحب الكرانشي. أنا أحب الستريتشي.
تجنن صراحة. استاذ كريمي دريمي. مالي والله جنن. انا ما يطلع صوت. ما صوت اعلى. خلينا نسوي بوكي. وانا شوي يطلع صوت. ما صوت اعلى. ستريتشي. انا حتى مش ستريتشي. واقدر اشوف والله شفاف. شو سويت؟ يلا الكريمة. تبي تشكيل انت سويتي. بعدين صاروخ واو. جنة. هنجرب. واو ايسكريم. بس هكا فيديو ان شاء الله عجبكم. مع السلامة، باي. لا تنسوا اللايك، شير، سبسكرايب، وجرس التنبيه عشان يوصلكم كل شيء جديد.